dès que possible. يعني نهار الاثنين ان شاء الله je vais les lancer sur YouTube. الا ما قدرش نلونسيهم هاد يعني عندي مضطر دونك je vais les faire في l'institut ان شاء الله. Donc l'enregistrement c'est bon, c'est lancé. Alors نبداو la séance نتاعنا ان شاء الله. Mais tout de même comme j'ai dit on va faire واحد le petit rappel باش داكشي اللي كنا ناقشنا الصباح بطبيعة الحال. دونك الصباح كنا شفنا بوكو ديال دي زيليمون داكوغ مجموعه ديال دي زيليمون اللي كنا شفناها وهضرنا عليها. دونك بدينا باش بدينا لو دوفي سي كوا ان دوفي داكوغ لي زيليمون اللي كون بو تروفي في ان دوفي لا ديفيرونس اونتر لي كو نتاع لي شارج دو برودكسيون مع لي شارج ديال لاشا مع البري دو فونت فينال داكوغ. وقلنا بان عندنا لي شارج لا برودكسيون اللي انسيستينا عليها الصباح بزاف وبزاف اشنو هما لي شارج اللي كنستعملوهم حنايا بوغ لا ترانسفورماسيون نتاع واحد السيرفيس اللي عند لو كليون. نقولها باختصار مثلا كتمشي عند واحد المحل داكا خذ محل هاد ليكزومبل كنعطيه دائما اي توجور داكا. كنقول لكم الطبله اللي عندنا تما كاين وسط القسم طبله كتكون من الخشب وكتكون من الحديد. دونك داك الحديد كيجيك واحد الباغيط واحد البره كتكون طويله فيها مثلا واحد 4 متر داكو كتشريها كيشريوها عند الشركه فيها 4 متر. الخشبه وكذلك تكون حتى هي كبيره فيها شي 6 متر دونك نقدروا نقولوا 2 متر على 3 ديال لي متر داكو. يعني كيشري داك البرودوي لا ماتيير بروميير هكاك مجموعه. دونك كتمشي عند لوزين دونك اش كيدير هو دونك يفي هذيك داك الحديده اللي شرا طويله ولا داك الخشبه اللي شرا طويله داكا هذيك لا بروميير ماتيير كتسمى عندنا اشان تاع البرودوي تما باش شراهم كيزيد عليهم لي فخي ولا لي شارج دو برودكسيون يعني قطاع للساق تقب سودي في الاخر باش كيعطيونا ان بري ان برودوي فينال. داك لو برودوي فينال كنبيعوه بان بري دو فونت فينال اللي هو التحتاني عندنا هنايا في ليكرون كما كتشوفوا داكور. مي اونتر شرينا مثلا كما شرحنا بليكزومبل شرينا ب 2000 درهم وبعناه مثلا بواحد 2700 ولا 2800 درهم في الاخر. دونك داك لا ديفيرونس اللي بيناتهم هي عباره عن اش هي عباره عن دي شارج ديال لا برودكسيون زائد لي فري دو ديستريبيسيون زائد لا مارج لي تاكس et ainsi de suite. Donc entre le premier prix تاع la matière première حتى لعند البري دو فونت دونك عندنا فيهم دي تاكس عندنا فيهم لا مارج بينيفيسيير وعندنا فيهم دي شارج دو برودكسيون. دونك سا كا ريزومي كون on a vu avant. هضرنا aussi على la différence entre les frais individuels et les frais collectifs. Les frais individuels كما كتعرفوا قلنا هي elle est imputable sur directement des clients يعني الكليون كيكونسومي واحد الحاجه هو اللي كيكونسوميها كيخلصها داكور. Les frais collectifs هما ce sont des frais qui vont être à la charge ديال الكليون ماشي هو اللي كونسوماهم ماشي هو اللي استفد منهم مي كيخلصهم هو على ان كيلكان دوطخ. على كنخلصوه على لاكومبانياتور على لو غيد كنخلصوا عليه هذوك لي داك المبلغ داك لي فري اللي كيتسموا كوليكتيف. شرحنا كومون اون فا فير لوبيراسيون كيفاش كنديروا العمليه اللي عند هذاك كيفاش كنديروا لا ريبارتيسيون نتاع لي فري كوليكتيف. قلنا كنشدوا البري نتاع لاشا سينجل بري ديال لاشا سينجل وشنو هذه ربما ما شرحتش لكم الصباح. بري دو لاشا سينجل صافي دير كوا البري دو لاشا سينجل ما قلناش شومبر سينجل نو قلنا بري داشا سينجل. اشا سينجل يعني دان سول كليون وقلنا عندنا الشومبر ما قلناش شومبر دوبل ولا سينجل ولا تريبل قلنا اون شومبر داكور. وقلنا الكليون كيخلص فيها واحد الكليون كيخلص 1000 درهم. هنا لا ريستوراسيون قلنا الكليون كيخلص 500 درهم ما قلناش دير اون شومبر دوبل ولا سينجل يعني على حسب الكليون او بمعنى اخر البارتيسيبون دونك كنشدو البري داشا ديال ان سول كليون نتاع اي بريستاسيون كنضربوها في النومبر دي بارتيسيبون نتاع الجروب كله زائد لو غيد اي بيان سور في الاخر كنقسموها على العدد ديال لو جروب ديال لي كليون. هذه الطريقه باش اننا كنحسبوا لي فري اللي هما كوليكتيف. هذه الطريقه ديال الحساب ديال لي فري كوليكتيف. تقول لي استاذ اش من بريستاسيون نقول لك الغيد ليبرجمون ديال الغيد ليبرجمون ديال الترونسبور les frais ديال l'hébergement ديال الغيد les frais ديال la restauration ديال الغيد اولا ديال الشوفور داكا.
دونك هنا ممكن اننا نبدلوها مع بعضياتهم. وقلنا في هاد لي فخي كوليكتيف الطريقه ديال الحساب نتاعهم كومون اون فا كالكولي. on a dit qu'il existe deux méthodes. Une méthode اللي consiste à calculer le total كنجمعوا التوتال تاع كنجمعوا لي فخي كلهم داكور عاد كنقسموهم على النومبر نتاع الكليون النومبر نتاع لو جروب داكور يعني ليبرجمون ديال الكيد لا ريستوراسيون ديال الكيد براسو ترونسبور هادو كما كيتسموا عندنا دي بريستاسيون اللي هما كوليكتيف كنجمعوهم وكنقسموهم على النومبر ديال الكليون اولا دونك ديال لا ميثود الاولى. لا ميثود الثانيه هي شنو هي لا ريبارتيسيون سيستيماتيك. لا ريبارتيسيون سيستيماتيك يعني التوزيع ولا التقسيم اللي تيكون سيستيماتيك يعني بالتدريج حاجه مورا حاجه. قلنا شنو درنا هنا ان بوتي طابلو بالزربه وقلنا مثلا عندنا ليبرجمون الكليون كيخلص 1000 هذا ليبرجمون ديال الكليون لا ريستوراسيون ديال الكليون. تحت من ليبرجمون شنو عندنا تحت من ليبرجمون اوتوماتيكمون عندنا بيان سور ليبرجمون ديال الكيد. تحت من لا ريستوراسيون ديال الكليون عندنا اوتوماتيكمون لا ريستوراسيون ديال لو غيد. دونك هادو دي زيليمون اللي كنا ناقشناهم الصباح. Et après, on a parti à ce qu'on appelle la cotation du produit touristique. La cotation du produit touristique. Donc, ça veut dire quoi la cotation du produit touristique? D'accord? Donc, la cotation, il y a mademoiselle, monsieur, au moins tous les éléments qui entrent dans l'élaboration d'un produit touristique. Je répète, ça veut dire quoi أستاذ؟ يعني كاع لي بارامتر كاع لي زوبسيون كاع ما عرفتش لي بارامتر بالعربيه شنو الاعدادات نو لي زيليمون كاملين اللي ممكن حنا نحسبوهم في الثمن نتاع واحد البرودوي توريستيك داكور. وقلنا واش ليبرجمون لا ريستوراسيون هادوك راه سو سون دي سيرفيس ce sont des services ou des prestations consommées par le client. Mais ماشي هادوك هما اللي كيحددوا لنا هادوك زائد دي زوتر اليمون. اشنو هاد لي زيليمون اللي هي لا سيزوناليتي كما قلنا قبيله عندنا اون شومبر دوبل راه اون شومبر دوبل كيصيف كالخريف كيشتا كتبقى البنايه هي لي موبل اللي فيها هو مي الا كانت عندنا في الصيف كنبيعوها بثمن كانت عندنا في الباس سيزون كنبيعوها بثمن كانت عندنا في الدومي باس سيزون كنبيعوها بثمن كان عندنا ان كليون دو غرو كنبيعوها بثمن ان كليون انديفيدوال بثمن. On va penser بثمن la nature نتاع الكليونتيل دي بيرسون اجي ولا دي جون يعني هادو هما لي زيليمون اللي كيرفعوا الثمن ولا كينقصوا فيه بيان سور. وشفنا اوسي دونك لا ديفيرونس انتر ان بري نت اي ان بري بروت. ان بري نت قلنا هو ان بري اللي هو سون كوميسيون وان بري بروت اللي هو بري اللي هو افيك لا كوميسيون بطبيعه الحال. دونك باش ان يكون عندنا البري نت شنو خاصنا نديرو خاصنا نشدو البري بروت كنقصو منو لا كوميسيون كتعطينا البري اللي هو نت داكوغ. وهكا باش غادي نفهموها ان شاء الله. دونك ما بقى لكم والو باذن الله ومن بعد ان شاء الله لي زيكزامان وتمشيو والله يسهل عليكم فوزالي ترافايي ان شاء الله. الوغ هاد البري نت والبري بروت ولا السالير نت والسالير بروت اللي نربطوها مع لو ترافاي داكوغ فوزالي لو فوار كون فوزالي ترافايي بحال تخدموا ان شاء الله غادي تسمع السالير بروت والسالير نت. السالير بروت والسالير نت مثلا غادي تخدم عندي السلام عليكم وعليكم السلام بغيت نديرو كونطرا انا وياك هي مرحبا غتقول لي شحال غتعطيني في الصالير غادي نقول لك نعطيك الصالير بروت نتاعك الصالير بروت 4000 درهم. جو دي الصالير بروت. دونك انت الا كتفهم غتقول لي اييه والصالير نت شحال غيكون اولا غنقول لك الصالير نت نتاعك 4000 درهم خصك تسولي تقول لي الصالير بروت شحال غيكون. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم مثلا نقول لك انت انا نعطيك 4000 درهم بروت 4000 درهم عندك 4000 درهم بروت. وشنو 4000 درهم بروت؟ بروت يعني كنعطيك انا مبلغ داك المبلغ كنحسب لك فيه الحاجه اللي غتشدها انت اون اسبيس كنحسب لك فيه لاسيرونس نتاعك اللي غنخلص عليك انايا وكنحسب لك اللي هي لا روتريت اللي غنقطع اللي نحسب عليك انايا اللي نخلص عليك انايا وكنحسب عليك ميم حتى لا ميتويال انسي دو سويت داكوغ. دونك بغيت مثلا نقول لك نعطيك انا 4000 درهم مي في الحقيقه في لا رياليتي انت ما تشدش 4000 درهم. شحال غادي تشد 1 3500 3600 درهم
دونك غتفهم تقول لي شحال تعطيني نقول لك 4000 درهم في لا فان دو مو غتلقاها 3500 درهم غتجي عندي تقول لي انت كذاب كذبتي عليا قلتي لي راه نعطيك 4000 وعطيتيني 3000 غنقول لك ودي راه جي دي بروت ان سالير بروت ان سالير بروت مادموزيل مسيو تيكون فيه كلش كيكون فيه الضرائب تكون كيكون هادشي لو سالير جو دي بيان لو سالير تكون فيه الضرائب تيكونوا فيه عندك الاقتطاعات يعني اي حاجه كتقتطع انت عندك كيكونوا فيها في داك السالير بغيت بحال كنقتطعوا حنا داك الشيء نتاعنا كامل شنو كيبقى لك لو سالير نت هذا او نيفو ديال لو سالير سي با او نيفو نتاع الكوميسيون ولا نتاع لا فون ديال البريستاسيون مي هاد لو بروت وهاد النت ما كنستعملوش غير في الاثمنه نتاع لي سيرفيس اي بريستاسيون مي اوسي اون ليتيليز ميم حتى كوم جي دي دون لي سالير بطبيعه الحال كوم جي دوني ماتنون كاكزومبل. Alors, قلنا أسيدي après شفنا un exemple comment on va faire la réduction ديال le groupe اللي هي كانت آخر حاجة bien sûr. Donc la réduction إما غنسميوها réduction ولا غنسميوها déduction ولا غنسميوها رابي ولا غنسميوها عندها مجموعة تاع التسميات داكور. une fois كنسمعوا réduction déduction promotion rabais ristourne كنقصدوا بهم واحد الحاجة صافي شنو هي داك المبلغ كنقصوا منه حنا واحد المبلغ اخر داكوغ وشنو داك كنقصوا من داك المبلغ الاخر هو كيكون عباره عن كيكون غالبا عباره عن ان بورسونتاج داكوغ كتمشي باغ اكزومبل مانتونو غادي تمشي لي غروند فيل غادي تلقى دي بوتيك ديال لي مارك ولا بون دي بوتيك كتلقى كاتبين ناقص 20% ناقص 75% ناقص واحد لو بورسونتاج اش كتسمى هذيك كتسمى عندنا سي ريدكسيون داكوغ هذيك لا ريدكسيون كي كنديروا ليها راه ساهله لا ريدكسيون كنشدوا لو بري انيسيال ولا البري دو شامبر ولا البري ديال الغوبا ولا البري ديال السيركوي ولا البري اي بري ديال اي حاجه حنا بغينا نديروا لا ريدكسيون كنشدوا لو بري اللي عندنا كنضربوه في لو طون في لو بورسونتاج ديال الريدكسيون مثلا حنا عندنا 20% كنضربوه في 20% داكوغ في 20 عندنا مثلا 30% هناك في ليكزومبل مثلا عندنا 30 نديرو حنا 3 عندنا 30% غادي نجيو هنا غنديرو 30% يعني 10% 20% اي رقم عندك انت في لا ريدكسيون ضرب الثمن tu vas le multiplier dans le montant تاع le pourcentage المبلغ اللي كاين في le pourcentage et tu vas le diviser على 100 كتقسمو على 100 دونك كيعطيك داك الرقم مثلا عندنا هنايا خرجت لينا شحال خرجت لينا 40 اورو 40 اورو هي اللي كانت اللي لقينا هو الثمن ديال الريدكسيون داكوغ دونك اش كنديروا حنايا كنشدوا الثمن اللي هو اصلي انيسيال لو بري انيسيال كنقصوا منه داك الريدكسيون تاعنا كيعطينا لو بري اللي هو اش ريدوي لو بري اللي هو ريدوي الثمن اللي هو حنا درتو لنا نتايا عليه واحد لا ريدكسيون وي تفضلي مادموزيل مسيو هذاك المجموع ديال 30% ديالاش نعم لو طو ديال 30% ديالاش 30% هذا اللي كتبت هنايا راه ها هو انت شوفي الفوق معايا هنا الا كيبان لكم بالزربه فوالا دونك في الاول كان 20% هنايا كانت عندنا الوغ هو لو طو نتاع لا ريدكسيون لو طو ديال لا ريدكسيون كانت عندنا في الاول 20 هنايا خدمنا الصباح ب 20 هنايا بيان سور لتحت اي ابخي ماتنو بدلتها ب 30 على اساس ان باش غادي نفهموا بانه راه ممكن اننا نبدلوا ماشي داك الرقم كيبقى فيكس سولون داك لو بورسونتاج اللي تيكون عندنا اللي تعطاك انت في ليكزيرسيس ولا في الحاله اللي تعطاتك كتخدمي عليها بيان سور سوف كو غير باش نتفاهموا عليها عندنا لا ريدكسيون كتكون قبل لا مارج بينيفيسيير وقبل تيفيا فهمنا كتكون قبل لا مارج بينيفيسيير وقبل تيفيا نورمالمون يعني كيما شفنا الحاله عندنا هنايا عندنا ريدكسيون كنبيعو حنا ب 1200 اورو ها هي 200 اورو لو بري اللي هو بروت نتاعنا عطيناك عليه 20% نتاع الريدكسيون ولات عندنا 160 اورو داكوغ عاد من بعد داك 160 شنو درنا حيدنا منها 10% تاع الريدكسيون تاع الكوميسيون فهمنا دونك كنبداو بالريدكسيون عاد كنمشيو للكوميسيون ولا لا مارج بينيفيسيير عاد كنمشيو للتي في على لا مارج بينيفيسيير
دونك يكون عندنا بالترتيب بحال هكا بيان سور ماشي حتى تحسب التوتال كله عاد غتقول لي نقص انا 20% على التوتال كله نو كنشدو لو بري انيسيال كنقصوا منه لا ريدكسيون داك الرقم اللي كيبقى لينا كنحيدو منه لا مارج بينيفيسيير نتاعنا داك الرقم تاع لا مارج بينيفيسيير نتاعنا كنعطيو عليه تي في داك الساعه دونك سي كوم سا مارش بطبيعه الحال لي غراتويتي لي غراتويتي دونك هنا فين حبسنا الصباح لي غراتويتي بيان سور مادموزيل مسيو راه حنا هضرنا عليهم بلوزيور فوا لي غراتويتي اما كي عندنا نقدروا نقولوا 3 تيب دو سيتوياسيون ولا 3 تيب ديال لي غراتويتي alors une pratique donc de la gratuité اشنو هي la gratuité هي une pratique courante des professionnels du tourisme الطريقه كيديروها بزاف الناس ديال التوريزم عادي accorder des gratuités pour un nombre de prestations achetées donc quand tu vas acheter واحد لو نومبر تاع البريستاسيون واحد العدد نتاع لي سيرفيس اولا واحد المبلغ داكور شنو كيعطوك une gratuité ces gratuités peuvent être attribuées au personnel d'accompagnement هاد لي غراتويتي الحاله الاولى اننا غنعطيوها لعند البيرسونيل نتاع لاكومبانيومون صافي دير كي لعند الشوفور لعند لو غيد لعند لاكومبانياتور سواء او نيفو د ليبرجمون ولا او نيفو د لا ريستوراسيون ولا او نيفو تاعهم بجوج او لا واحد فيهم داكوغ دونك مثلا كومونسا السلام عليكم وعليكم السلام انا اجونس دو فواياج عندي 41 كليون داكوغ غنقول لك اوكي اسيدي الوغ الثمن اللي غنحسب لك الا غتجيب لي 40 كليون شنو غنحسب لك في كل 20 كليون عندك واحد الكليون غراتوي ليبرجمون ديالو لا ريستوراسيون ديالو عاود شنو قلتي في كل 20 كليون جبتيها ليا غنعطيك انا واحد الكليون غراتوي الكليون ما يخلص والو عندي انايا داكوغ عطيتيني الغراتويتي شكرا الله يجازيك الوغ اما داك الغراتويتي نتا داك لو كليون الكليون راه غيخلص فهمنا اما الكليون غادي يخلص الوغ كومون سا مارش دونك داك الغراتويتي نتاع لو كليون كنشد لو بري نتاعو انايا وكنخلص به لو غيد كنخلص به ليبرجمون ولا ريستوراسيون ديال الغيد والكليون كيخلص على راسو كيناس حيت الكليون ما عارفش بوركوا باسكو هنا كنستعملوا سكون ابل كيما شفنا قبل عندنا لي تاريف اللي هما كونفيدونسيال كنستعملوا لي تاريف اللي هما كونفيدونسيال وقلنا التاريف كونفيدونسيال كتكون اونتر لاجونس دو فواياج مع لوتيل وما كنطبقوا هاد التاريف كونفيدونسيال حتى كيكون عندنا تيكون عندنا واحد لو جروب داك لو جروب حتى يكون عندنا عنده واحد لو سوي ماشي تقول لي انا نعطيك باغ اكزومبل غراتويتي تجيب لي 20 كليون عندك غراتويتي انت جبتي لي 15 ما عندكش لا غراتويتي جبتي لي 18 ما عندكش لا غراتويتي جبتي لي 19 ما عندكش خصك تجيب لي 20 كليون جبتي لي 25 كليون عندك لا غراتويتي نتاع 20 كليون وخمسه ما عندك فيهم والو داكوغ جبتي لي 40 كليون عندك جوج لي غراتويتي جبتي لي 100 كليون 100 مقسومه على 20 تعطينا 5 عندك 5 لي غراتويتي يعني كنحددوا واحد لو نومبر مينيموم تاع لو جروب داكوغ واحد لو سي واحد العتبه اشاك فوا كتجيب داك العتبه مره ثانيه ثالثه رابعه خمسه كنعطيك واحد الغراتويتي الوغ داك لا غراتويتي كوم جي دي الحاله الاولى هو اننا لاجونس كتخلص بها لي فخي نتاع الشوفور يعني l'hébergement, la restauration ou le guide, d'accord. Soit on va la répartir entre les membres de l'équipe, du groupe. D'accord. On va répartir là, le nombre de le groupe. Hadi, je vais vous expliquer bien sûr. مثلا حنا نعطيو حنا un petit exemple عندنا 1000 درهم. D'accord. OK, حنا عندنا مثلا gratuité بلا restauration بلhébergement عطاتنا 2000 dirhams. La journée تاع واحد الكليون داكوغ بلا ريستوراسيون تاعو بليبرجمون تاعو 2000 درهم داكوغ حنا درنا كاجونس دو فواياج تفاهمنا مع لوطيل قلنا ليه ودي الا جبتي لنا حنايا واحد 20 كليون غنعطيوك لاجونس نعطيوك واحد الكليون غراتوي داكوغ الوغ شحال عندي انا من كليون شحال عندي عدد ديال الكليون باغ اكزومبل عندي نومبر دو باكس اللي هو شحال عندي 20 كليون 20 باكس داكوغ D'accord, prestation ou le prix par jour, le prix de l'hébergement, de la restauration, /la restauration,
égale 2000 dirhams. حنا هاد الناس هادو عندنا مثلا يقعدوا عندنا 2 jours pour 2 jours pour une période ديال de 2 jours. Alors comment on va faire alors في الحالة الأولى هنايا اللي قلنا هذاك المبلغ غادي نقسموه حنايا لا غنخلصوا به ليبرجمون ديال الكليون ديال الجيد ولا الشوفور. كل كليون كيخلص لي انا 2000 درهم 2000 درهم 2000 درهم. داكوغ. الا قلنا هذاك المبلغ نتاع 2000 درهم في النهار اون فا ريبارتير اونتر لو جروب. الجروب نتاعنا حنا بغينا نتهلاو فيهم لي توريست نتاعنا حنا بغينا نتهلاو فيهم. غادي نحسبوا لهم حنايا 2000 درهم اصلا الثمن نقص مثلا ثمن نقص وبحال غادي يجيو نقصوا لهم الثمن غير يعجبهم الحال. مي كومون سا مارش دونك يجيو لي كليون. داكوغ. لي كليون اش كنديرو دونك كنشدو لو بري 2000 ملتيبلي فوا 2 كتعطينا شحال كتعطينا 4000. وي واش استاذ كتكتب راه ما كيبانش لينا استاذ لاباج اللي كتكتب فيها ما كتبانش. ميرسي لبنى. نعاود نبارطاجيها معكم انوفو. لبنى دابا كتبان اختي كيبان غير هذا ديال بوليكوب. لا استاذ كتبان نفس لاباج ولا تبدلات؟ واستاذ كتبان كحله. لا استاذ راه كتبان نفس لاباج ديال بوليكوب. استاذ نفس لاباج. راني بدلت انا راه طلعت وهبطت ومازال كتبان نفس لاباج سي سا. هبطتي على داك البلاصه اللي فيها الكالكول. ايوا الا هبطت على داك البلاصه اللي فيها الكالكول يا اختي ها هي ديال البلاصه. دابا نعاود نلونها لكم اون اوتر كولور. فوالا هادي دابا بالصفر كتبان. كتبان. ايوا راه هادي فاش كنكتب دابا انايا هادي اللي كنت كنكتب. داكوغ. وانا استاذ راه ما كتبانش ليا واقيلا عندي مشكل في كونيكسيون. حشمت نقولها لك. Alors donc comme il a dit mademoiselle Lubna donc يقدر يكون بروبليم ديال الكونيكسيون مي on espère bien يكون ما يكونش مشكل عند tout le monde. هذا المشكل هذا يتحيد ان شاء الله بالزربه. Alors on va continuer. nombre de packs 20 packs كما قلنا. عندنا البري ديال ليبرجمون ديال لا ريستوراسيون اللي هو 2000 درهم للنهار باغ جور. عندنا لا بيريود اللي هي 2 جور. داكوغ. دونك العلاقه غادي نشدو البري نتاع باغ جور غنضربوه في النومبر دو جور عطاتنا 4000 درهم. داكوغ. عطاتنا 4000 درهم. هنايا 2000 درهم. هنايا جور 2 جور عطاتنا 4000 درهم. داكوغ. اوكي. شحال من كليون غادي يخلص؟ دونك اش كنحسبوا دابا مادموزيل مسيو؟ الحاله الاولى اين فوا لي كليون غادي يخلصوا لينا الثمن كله. لي كليون غادي يخلصوا لينا الثمن كله. داكوغ. دونك حنا داك الفلوس نتاعهم غنعطيهم لعند الكليون غنخلصوا بهم الكليون لا الجيد ليبرجمون ديال الجيد مع لا ريستوراسيون ديال الجيد. هذه الحاله الاولى ما كنناقشوهاش. الحاله الثانيه اللي كنناقشوا هي ريبارتيسيون اونتر لي ممبر دو جروب. دونك حتى هذه غادي نديرها بلو جون باش غادي نعقلوا عليها. دونك لا ريبارتيسيون اونتر لي ممبر دو جروب هي اللي كنحسب دابا. داكوغ. هي اللي كنحسب دابا. الوغ عندنا 4000 درهم. هاد 4000 درهم حنايا الاثمنه حنايا عندنا ان جروب نتاع 20 واحد وعندنا واحد الغراتويتي. واحد الكليون ما يخلصش
واحد الكليون ما غاديش يخلص. داكوغ. دونك كيفاش غتكون عندنا؟ غتكون عندنا 2000 درهم، 2000 درهم داكوغ، مضروبه في 20 كليون، في 20 باكس. نشوفوا شحال غادي تعطينا بطبيعه الحال. دونك غتعطينا 40000، 20000 باردو 2000 مضروبه في 20 غتعطينا 40000، تعطينا 40000 درهم. داكوغ. هاد 40000 درهم سي كيكو شوز كي تو تافي لوجيك. كليون كيخسر في 2 جوغ 4000 درهم، عندنا 20 كليون، 20 كليون غادي يتخلص لينا 40000 درهم. سي نورمال، هذا الحساب اللي هو نورمال، ما كاينش فيه اشكال. مي كيفاش حنايا غادي نشدو هاد الثمن؟ اون فا ريبارتير على لي ممبر ديال الجروب. شنو غنديرو؟ غنديرو نفس العمليه اللي هي اش؟ اللي درنا تو تالور، اللي هي 2000 درهم مضروبه. هاد المره هادي اش غنديرو ليها؟ مضروبه في 19. علاش؟ باسكو عندنا واحد الكليون اللي هو غراتوي، دونك بحال غنشدو 2000 درهم غادي نضربوها في 19 اوتوماتيكمون غادي تجينا ناقصه واحد 2000 درهم. يعني شحال تعطينا؟ 38000 درهم. هكا 38000 درهم. دونك حنا عندنا 2000 درهم النهار، خلصت علينا 19 الكليون. وشحال شاط لينا حنايا؟ بقات لينا عندنا 38000 درهم. الفرق اللي كاين بين الرقم الاول والرقم الثاني كاين عندنا شحال؟ كاين عندنا 4000 درهم. داكوغ. اوكي، 4000 درهم اللي هي الثمن تاع واحد الشخص. لحد الان مازال ما درناش العمليه، ما درناش كيفاش اون فا ريبارتير، ما قلناش اون كومون اون فا ريبارتير. داكوغ. كنشدو داكوغ هذيك 4000 درهم 4000 درهم on va la diviser على شحال؟ على 20 طاكس، كنقسموها على 20 واحد. دونك 4000 درهم كنقسموها على 20 واحد، شحال كتجينا؟ كتجينا 200 درهم. 200 درهم الواحد. داكوغ. الوغ شنو غنديرو عندنا هنايا؟ الوغ حنا او ليو باش غادي نبيعو للكليون، نو راه جو بونس كو جي اون ايرور. دونك هذه هنايا خصها تكون عندي انايا. اوكي، حنا نديرو هكا باش نبدلو ليغور بلا ما نعاودو الحساب. تعطينا هنايا 2000، عندنا هنايا 1000. سي بون، قديتها دابا. الوغ حنا اوليو الكليون باش يخلص لينا حنايا 4000 درهم، شنو غنديرو؟ غادي نشدو هاد 200 درهم. اوكي، نشدو 4000 درهم غنقصو منها 200 درهم، غتعطينا شحال؟ تعطينا 3800 درهم. اوكي، شنو كنت كدير هنا استاذ؟ شنو كنتي كتحسب هنايا؟ الوغ هنا المعطيات نتاوعنا، الطريقه باش غنحسبوا شنو همنا هنايا. فوالا كي درنا حنايا مع الاول حتى الاخر. عندنا اسيدي حنا قلنا عندنا الكليون في 1200 في الكليون خلصنا 2000 درهم. عندنا 20 كليون، الى 20 كليون خلصت لينا 2000 درهم غادي تجينا 40000 درهم. هنا ما حسبناش لا ريدكسيون. الى حنا عندنا لا ريدكسيون نتاع لا غراتويتي، ديزولي لا غراتويتي، الى عندنا لا غراتويتي يعني ماشي 20 كليون اللي غيخلص. شحال من كليون غيخلص؟ غيخلصوا عندنا 19 الكليون. علاش؟ باسكو عندنا واحد الغراتويتي، كليون ما غاديش يخلص، يعني غيجينا الثمن حنايا 38000 درهم. دونك شكون هو هذا الكليون اللي ما يخلصش؟ ايماجين دابا نتوما مادموزيل مسيو اجونس دو فواياج دوزيام اني، او الناس اللي حاضرين معنا دابا، داكور، نعتبروا انكم نتوما 20 واحد. اوكي، حنا بغينا نديرو اسيدي واحد الفواياج نيت، وكل واحد فيكم يخلص 1000 درهم،
وقالوا لينا تفاهمنا مع لوطيل، قال لك اودي في كل 20 واحد انا واحد غيمشي فابور. نتوما الي كليون، نتوما دابا شكون هذا غيتطوع ويقول لك انا غنخلص ونخلي بلاصتي لواحد اخر؟ حتى واحد، حتى واحد. الوغ نتوما الي كليون، ايماجين معايا انايا هزيت مع الهزه بحال هكا، حطيت يدي سبحان الله العظيم جات في رضا ما غيخلص والو، او لا حداه ناعمه ما تخلصي والو، او لا على جنبو امينه ما تخلصي والو، وانتوما كلكم غتخلصوا. الوغ نتوما الو غيست اين فوا فوزالي اونطوندغ، اين فوا غتعرفوا بان حقا فلان ولا فلان ما خلصش، كومون فوزالي سونتير، باش غتحسوا يا كيلكو شوز كي فا با، غتحسوا براسكم بالكم تزرفتوا. داكوغ، حنا هنايا بوغ كون فا ايفيتي داك الاشكال، داكوغ شنو غنديروا حنايا؟ حنا كلنا غنخلصوا كلشي اللي كليون غادي يخلصوا، داكوغ. ولكن او ليو باش انت اولا انت مادموزيل مسيو غتخلص واحد 4000 درهم ولا واحد 2000 درهم، داكوغ، اش غنديروا لك حنايا؟ حنا غادي نقصوا لك واحد المبلغ، غتولي عندك كما قلنا هنايا 3800 درهم اللي غتخلص، او بلاصه 4000 درهم. دونك شنو درنا هنايا؟ on a fait la répartition ديال لا غراتويتي، لا ريبارتيسيون ديال لا غراتويتي. نفرض مثلا داك المبلغ اللي كنا حنا غادي نخلصوه، داك 4000 درهم اللي غنخلصوه حنايا، هو واحد الثمن اللي هو رمزي، ماشي راه الثمن مزيان، ثمن مزيان الي بيان، حنا نيغوسينا وكرينا بداك 4000 درهم باردون 2000 درهم النهار، داكا، داك 2000 درهم النهار، داكا. الوغ حنا في هذه الحاله هذه، دونك حنا وصلنا ديجا، حنا رابحين حيت نيغوسينا، وديجا غنقصوا على داك الثمن اللي تعطانا اللي واحد 200 درهم. يعني انت اليوم باش تحس غادي تشوف اتر كونطون، غتحس تكون فرحان، وين فوا غتكون فرحان دونك اوتوماتيكمون tu vas choisir mon agence, notre agence وغتجي معايا بيان سور. دونك هذه اون تكنيك، لاجونس دو فواياج كتاخذ لا غراتويتي وكتنوض كتقسمها على لي كليون مع بعضياتهم، ماشي دائما. وكاين الحاله الثالثه، الحاله الاولى اللي هو قلنا الكليون كيخلص والثمن الخلاص نتاعو كنخلصوا به ليبيرجمون لا ريستوراسيون نتاع الكلي نتاع الكيد مع الشوفور. الحاله الثانيه حنا حسبنا دابا كيفاش كنقسموا، كنديروا لا ريبارتيسيون نتاع لا غراتويتي على لي كليون كاملين. والحاله الثالثه وهي غالبا مجموعه نتاع لي زاجونس دو فواج كيديروها، شنو هما؟ هو ان 20 كليون كيخلص وهي كتعطي لوطيل 19 كليون، والخلاص نتاع داك الكليون ال20 داك الكليون الواحد اللي غراتوي كديرو في جيبها. اييه، والكيد مع الشوفور، الكيد كنقول لك شوف شتي نتايا الكيد الا خرجتي مع هذا الكليون عندك في النهار 500 درهم نتاعك، اييه، وعندك واحد 300 درهم ديال الديبلاسمون. الخدمه نتاعك نتايا 500 درهم مخلص في هذيك خدمتك، هي 300 درهم نتاعش 300 درهم بتدبر راسك كل بها نعس فيها. وفين غنعس انايا؟ الكوفر نتاع الكار. هكا ça marche. وكاين دي زاكومبانياتور، جو دي بيان دي زاكومبانياتور il accepte ça. Les guides non, il accepte pas. Les guides il accepte pas. Mais des accompagnateurs il accepte. Pourquoi? Parce que تلقاه un jeune, d'accord, il vient juste de commencer sa vie، ما عندوش اشكال، تقول له انا غنربح 500 درهم في النهار راها مزيانه، ما فيها باس، غادي نعس في الكوفر نتاع الكار، ما كاينش فيها اشكال، الدنيا هانيه مرتاح، عندي فراشي ندير المسائل نتاعي، وغادي نزيد واحد 300 درهم ولا 400 درهم في جيبي مزيانه. كنتي غتخرج انت في واحد السيركو فيه 10 ايام زائد 500 درهم تاع شاك جوغ، كتزيد لك انت 400 درهم ديال شاك جوغ، كتلقى راسك انت خارج غترجع مثلا في واحد 10 ايام تقريبا عندك واحد 10000 درهم بلا لو صالير نتاعك. سي كيلكو شوز اللي هو كي بيان. وي لوطيل ما يقدرش يعطينا شي شومبر للكيد والشيفور زعما غراتويتي؟ راه هي هذيك بحال كيعطيك انا الغراتويتي، بحال كتجي انت عندي لاله مولات لاجونس كتقول لي انا عندي واحد الجروب اش كاين وشنو كاين، كنقول لك شوف لاله عندك في كل 20 كليون عندك غراتويتي، انت شغلك هذاك ديري بها ما بغيتي، بغيتي تخلصي بها ليبرجمون لا ريستوراسيون تاع الشوفور الكيد
خلصيها لينا بهم. بغيتي تقسميها للكليون تاعك تقسميها للكليون تاعك، بغيتي ديريها في جيبك ديريها في جيبك. عندنا 3 ديال لي بوسيبيليتي داكوغ. وشاك اجونس على حسب كيفاش كتعامل. الا كما قلنا الكيد تيقول لك لا شومبر، حيت ما كيكونش خدام مع لاجونس، فهمنا؟ حتى هو الاكزيج كيتطلب. عندك انت بغيتي تفرح لي كليون تاعك، فرحهم وقسم عليهم داك الغاتويتي عليهم كاملين ونقص الثمن باش يعاود تربحهم نتايا من بعد. بغيتي نتايا ما كتفكر حتى في شي واحد، الوغ انا كاجونس دو فواياج وسمعيني، انا كاجونس دو فواياج داكوغ، كاجونس دو فواياج غادي نمشي عند داك لو غيد داك لاكومبانياتور انا في النهار غنربح 4000 درهم في النهار مثلا، داكوغ. في النهار انا رابح 4000 درهم للغراتويتي. غادي نجي عند الكيد غنقول ليه شوف عندك انت والشيفور هكا 1000 درهم نتاعكم، دبروا راسكم فين تباتوا، دبروا راسكم فين تاكلوا، 1000 درهم النهار. راه هما غيعجبهم الحال. الوغ انت رابح 4000 درهم وخرجتي منا 3000 درهم، بقات لك 3000 درهم، انت فرحان والكيد والشوفور فرحانين والكليون فرحانين ومول لوطيل فرحان وكلنا اوني كونطون اوني اورو بطبيعه الحال. دونك هادو هما لي سيتوياسيون كيفاش كتقسم لا غراتويتي. اما كنعطيوها لعند لاكومبانياتور مع الشوفور، اولا اون فا لا ريبارتي سور لي زيليمون نتاع لو جروب، اولا ديريكتومون كنحددوها كنديروها في جيبنا، داكوغ. هنا كتبقى لينا لا غراتويتي. كيفاش كتكون لا غراتويتي؟ il faut qu'on va vraiment ليدونتيفي نحددوها، داكوغ. واش الغراتويتي كتكون غير الشومبر بيد اونلي، غير الشومبر بوحدها، اولا ان لي بمعنى اش؟ بمعنى عندي مثلا ان شومبر دوبل، عندك لا كليون واحد لو لي، داكوغ. اولا لا غراتويتي تكون عند الغوبا، اولا عند الغوبا وعند ليبيرجمون. يعني خاصك تحدد انت داك التيب ديال الغراتويتي بطبيعه الحال اللي غادي تعطينا بيان سور. وهادشي كله تيكون في اش مادموزيل مسيو، كيكون بيان سور في الكونطرا بطبيعه الحال. اوكي، نعاود نرجع من الاول. مادموزيل مسيو علاش كنا كنهضروا في هاد لابارتي هادي؟ هاد لابارتي قلنا على حساب لا كوتاسيون دي برودوي توريستيك، داكوغ. هاد الكوتاسيون تاع البرودوي توريستيك مادموزيل مسيو قلنا اول حاجه لا تاريفيكاسيون توريستيك، حنا شرحناها سيزوناليتي، تيب كليون، ناتير كليون، انسي دو سويت. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه كومون اون فا كالكولي لو بري نت ولا لو بري بروت. يعني حتى هذه كتدخل في اش؟ كتدخل في لا كوتاسيون. راه عندنا لا كوتاسيون ها واحد، داكوغ. هذا واحد كيتكون من واحد، داكوغ، هما لي زيليمون نتاعو. اوكي، عندنا جوج كتكون ها جوج، يا بخي عندنا الغراتويتي حتى هي داخله معاهم. ماتنو تخوازيام اش؟ تخوازيام كوتاسيون. تخوازيام كوتاسيون اللي خاصنا حتى حنايا نردو ليها البال وما فيغ اتونسيون. اشنو هي؟ هي لانفلونس دو شونج. لانفلونس دو شونج. وهذه جو مون سوفيان تري بيان. احنا كنا ناقشناها في الكلاس ديرنييرمون، وناقشناها سورتو مع كنا ديسكوتي، كانت واحد لا ديسكوسيون مع فاطمه الزهراء، d'accord. On a discuté à l'influence de change. L'influence de change, شنو كنقصدو بلو change؟ الشونج كنقصدو به لو دوفيز. واش شرحنا قلنا اودي دابا انا غنعطيك واحد الثمن، باغ اكزومبل انت غتشري عندي اليوم واحد البريستاسيون، غتشري عندي واحد البريستاسيون دايره 200 اورو، دايره 200 اورو. الوغ قلت لي نتايا 200 اورو غتخلص ليا 2000 درهم. 2000 درهم على اساس اش؟ 1 اورو، 1 اورو ايكال كيساوي 1 اورو كيساوي 10 ديال الدراهم. اليوم مثلا انت غتخلص ليا 2000 درهم، داكوغ. دونك نقلبوا الحال القضيه ديال لا سيتوياسيون، نحطوا هذه هنايا، نحطوا هذه هنايا، فوالا، ونديروا هذه اورو باش تبان لي اورو، فوالا. الوغ انت النهار الاول شريتي من عندي، نهار شريتي من عندي كان 1 اورو كيساوي 10 دراهم، وانت قلت لك ودي غتخلصني ب 200 اورو اولا غتعطيني 2000 درهم، داكوغ. غتعطيني 2000 درهم. جيتي نتايا عطيتيني 2000 درهم، عطيتيني 2000 درهم، ما عطيتنيش الاورو، عطيتيني 2000 درهم، داكوغ. من بعد
من بعد نهار كنتي انت جيتي عندنا مثلا نهار لو موا 8 ولا الموا اوت شهر 8 بحال جيتي انت دخلتي عندنا داكور. شنو ولا عندنا؟ ولا عندنا شحال ولا عندنا اسيدي هذاك الاورو شحال يساوي؟ الاورو ولا كيساوي 12 درهم. 1 اورو ايكال 12 درهم. دونك هنا كان كيساوي 10 دراهم ولا كان كيساوي 12 درهم. دونك اش غادي دير انت في هذه الحاله؟ اش غيدير الكليون؟ الكليون خاصو يزيدني شحال؟ يزيدني انايا 100 200 اورو. غيزيدني هنايا 200 اورو. دونك جوج لا غيزيدني 400 درهم. غيزيدني 400 درهم. علاش يزيدك 400 درهم يا ودي؟ النهار الاول حسبناك حنا بالاورو، قلنا لك 200 اورو داكو كتساوي 2000 درهم، على اساس اننا 1 اورو كيساوي 10 دراهم. واضحه. نهار جيتي نتايا تبدل لو شونج، علاه ما قلناش لو تو دو شونج؟ شنو سمينا لانفلونس دو شونج، تاثير نتاع اش؟ نتاع لو شونج، نتاع دوفيز. الدوفيز كيتحول كيتبدل شاك جور داكا. دونك انت بقات عندك 2200 اورو بقات هي، ولكن في واحد الوقيته كانت 200 اورو كتساوي 2000 درهم. دابا ولات 200 اورو شحال كتساوي؟ كتساوي 2400 درهم. نهار كون خلصتيني نتايا بالاورو، نهار خلصتيني كون خلصتيني بالاورو ما غنهضرش معاك. مي باغ كونطخ انت خلصتيني بالدرهم، اوتوماتيكمون خاصك تخلص ليا لا ديفيرونس بين نهار ديال ريزيرفاسيون مع نهار باش جيتي نتايا اللي خاصك تزيدني واحد 400 درهم. داكوغ، خاصك تزيدني 400 درهم. حتى هادي سون دي زيليمون اللي حنا كندخلوهم عندنا في الحساب تاعنا، ما خاصناش ننساوهم. il faut qu'on va faire attention. Alors l'influence de change. Les forfaits réalisés à l'étranger nécessitent l'intégration de prestations libellées en monnaie locale. D'accord? Ça veut dire في الدوفي بحال كتصوب الدوفي كدير le prix en dirham ou le prix en euro. Le prix en dirham et le prix en euro. غادي تزيد ليبيل. شنو هي ليبيلي؟ ليبيلي هو واحد الخانه وكتزيد كتحدد فيها خانه. داكوغ. كنتي كتحسب بالدرهم كتزيد ليبيل كدير فيه اورو، كنتي كتحسب بالاورو كدير ليبيل كدير فيه الثمن بالدرهم. لا موني لوكال اللي هي العمله المحليه اللي هي الدرهم اللي كنهضروا حنا عليها دابا. Il est tout d'abord nécessaire d'intégrer des prestations dans le devis en devise. كتحدد بالدوفيز بالاورو او لا بالدولار او لا بالعمله الاجنبيه، زائد كدير في المقابل نتاعها الموني اللي هو الثمن اللي هو بالعمله المحليه. Le montant total de chaque monnaie permet de connaître les achats de devises à réaliser pour payer prestations. Donc le montant total المبلغ الاجمالي اللي غيخلص الكليون داكور غادي يكون بواحد لا موني، يكون بالموني لوكال، يكون بالعمله المحليه. دونك هنا كتخلينا حنايا كنعرفوا شحال الثمن ديال لي زاشا، لاشا نتاع الدوفيز، شحال باش كيتشرى الدوفيز اليوم ماشي غدا، حيت الدوفيز داكور لي موني سون كوتي كوتيديامون. لا كوتي كوتيديامون يعني في البورصات العالميه الدوفيز ولا العمله كتبدل، يعني تقدر تبدل في النهار بلوزيغ فوا داكور. مي غالبا اشنو تيوقع؟ مثلا حنا اليوم جا عندي اليوم قال لي خلصني، قلت ليه القدا والقاد، قال لي شحال الاورو؟ غنقول ليه الاورو كيدير 10 دراهم. دابا في هاد اللحظه هادي او لا قبل واحد شويه جاني اليوم قال لي شحال، نقول له 1 اورو كيساوي 10 دراهم. من هنا ل 6.5، من هنا ل 6 ولا 6.5 غادي يولي 11 درهم. علاش غيولي 11 درهم؟ باسكو حنا الرقم، وعقلوا على هادي سيل فو بلي، عندك المبلغ ديال الصرف نتاع العمله الاجنبيه ما كنديروش ديال الصرف ديال اليوم، ديال اش كنديرو ديال البارح. علاش قلت لكم 6 حيت 6.5 ديال البارح سدات البورصه، سدوا البورصه قالوا اودي اليوم 1 اورو كيساوي 10 دراهم. المعاملات نتاع اليوم يقدر يبدا مع 10 الصباح يوصل 11 درهم، مع 12 يوصل 9 دراهم، مع الوحده يوصل 10 دراهم ونص، مع 3 يوصل، ولكن مع 6.5 بحال كتسد البورصه كتسد المعاملات التجاريه. شنو تيولي عندك؟ اخر رقم فاش حبس الدوفيز، اخر رقم فاش وصل الاورو غنخدموا به لغد ليه.
عاوتاني اللي غد ليه غيتبدل حتى 6 د العشيه حتى تسد البورصه. غنشوفوا اخر مبلغ باش سدات البورصه اخر رقم غنخدموا عليه النهار دابخي. تفهمنا؟ يعني حنا اليوم دابا غتمشي للبنك مالوغوزمون اليوم السبت غتمشي يعني السلام عليكم شحال داير 1 اورو غايقول لك قدا والقد. غتجي تسولو تقول ليه واش هذا الرقم هذا ديال اليوم غادي يقول لك نو هذا الرقم ديال البارح. غتقول ليه لا انا بغيت نشري بديال اليوم غايقول لك بس انت الغدا. D'accord? Pourquoi? Parce que les monnaies internationales, d'accord, les devises, يعني كنعرفوا الثمن الحقيقي نتاعهم اللي ما كيتبدلش وقتاش حتى لعند كتسد البورصه. وانتم اللي كنتوا كتفرجوا في التلفازه مادموزيل مسيو جو مون سوفيان مازال كنعقل كانوا كيدوزوا واحد الجورنال ايكونوميك النشره الاقتصاديه كيعطيو فيها وقتاش كدوز نشره اقتصاديه ما كدوزش مع الوحده د النهار ما كدوزش مع 3 د العشيه كدوزش مع 4 وقتاش كدوز حتى 8 ونص حتى 9 يعني حتى كتسد البورصه وكيتفيرميو دوك الارقام فاش سدات البورصه فاش حبسوا هي فاش كيديروا من بعد عليهم داك الجورنال اللي هو ايكونوميك كيحددوا الاثمنه نتاع مجموعه ديال الحوايج كيخدموا بها لا غلط ليه. الوغ دونك il faut faire très attention comme j'ai dit لعند هاد l'influence ديال لو شونج. La répartition des frais collectifs, il suffit de totaliser l'ensemble des prestations de la colonne et diviser par total les participants. Donc la répartition les frais collectifs, هي دي mademoiselle monsieur احنا حسبناها. D'accord? هنا شكون كنحسبوا هي دي réparties entre les membres du groupe. La gratuité قسمناها على les membres du groupe. الطريقه نتاع الحساب هي هذه. شنو درنا؟ شدينا الحساب نتاع واحد النهار وقسمناه على العدد نتاع لي كليون جاتنا هذا المبلغ هذا هنايا اللي هو 200 درهم. الوغ شنو كتقول لا ريبارتيسيون نتاع لي فري كوليكتيف اش كتقول؟ il suffit de totaliser كنجمعوا لونسومبل دي بريستاسيون كلهم كنجمعوهم. داكور واش كنديروا من بعد؟ اون فا ديفيزي كنقسموهم على اش؟ على التوتال نتاع لي كليون على التوتال نتاع لي بارتيسيبون كما درنا العمليه اللي هي دي هنايا بيان سور لي مسيليكسيونيا بطبيعه الحال دابا sur l'écran. Oui mademoiselle, est-ce que c'est compris? Il y a شي question شي حاجه ما واضحاش؟ Oui, monsieur. واضح الله يسخر. Alors, la budgétisation du voyage. La budgétisation du voyage, أولا établir un devis أولا cotation. كتختلف التسمية بحال غنعطيك في السؤال comment calculer la budgétisation de voyage أولا تعطاك comment établir un devis أولا تعطاك comment établir une cotation touristique. هما نفسهم ثلاثة ديال التسميات اللي عند الواحد الحاجة بيان سور. داكوغ كومون شنو هي هاد لا بودجيتيزاسيون دو فواياج او ليطابليسمون نتاع ان دوفي او لا كوتاسيون. Le travail de programmation de prestations à facturer étant réalisé, il s'agit de chiffrer le coût d'achat des différentes prestations afin de calculer le prix de vente et un devis à remettre au client. Donc, حنايا هاد لا بودجيتيزاسيون باش كتكون عندنا اول حاجه شيفري لو كو داشا. اشنو هو لو كو داشا مادموزيل مسيو؟ لو كو داشا ها ولا كنسميوه لو كو داشا اولا ندير بين قوسين هنايا باش تعقلوا عليه سي لو بي دي ار اولا البري دو روفيان كيتسمى لو كو داشا. اما كيتسمى البري دو روفيان اولا لو كو داشا اولا لو كو دو روفيان سي لا ميم شوز كتختلف التسميه مي كتبقى الحاجه هي. دونك عندنا لو كود داشا بري دو روفيان زائد لو بي دي في زائد لو بي دي في كما عندكم كما شفنا افون بليزيور فوا. دونك لو بي دي في عاد شنو تنديرو حنايا؟ عاد اون فا روميتر دوفي لعند الكليون بمعنى كنحسبوا باش شرينا كنزيدوا عليه لي شارج نتاوعنا ولا اللي كما شفنا قبل وقلنا عندك لي فري او لي شارج ديال لا برودكسيون اللي كنا شفنا اللي ربنا جيسبر بيان دابا. دونك هنايا اللي حسبنا هنايا يعني كنشدوا لو كو داشا
كنزيدو عليه لي شارج دو برودكسيون، كنزيدو عليه لا مارج بينيفيسيير، كنزيدو عليه كلشي التوتال كله. عاد شنو كنعطيو داك الساعات اللي عند لو كليون داك لو دوفي باش انه غادي يخلصوا ولا غادي يحطوا باغمي لي شوا. الا بغى يجي عندنا هاد الثمن تاعنا، ما بغاش يجي عندنا، راه il peut aller chez un autre كليون بطبيعه الحال. الوغ لا بيديتيزاسيون كتبدا من عند لو كو داشا، زائد البري دو روفيان اللي هما اللي كنعمروا في لو دوفي. Et comme j'ai dit, le devis, alors غادي نصيب لكم un exemple de devis bien sûr. Les points incontournables à étudier pour appliquer un tarif. انت باش تدخل دير واحد التاريف mademoiselle monsieur, donc vous avez des points incontournables. شنو هي point incontournable؟ شي حاجه اللي هي très important، شي حاجه اللي هي لا يمكن الاستغناء عنها، شي حاجه اللي هي ضروريه جدا جدا. عندنا لي بوين انكونتورنابل ا ايتودي، خاصنا ايتوديوهم باش نحسبوا واحد الثمن. دونك اشنو هما هاد لي بوين هادو؟ كما شفنا قبل عندنا لو بري نت او لو بري كوميسيوني. واش البري باش غتبيع ليا نتايا سي ان بري نت او لا ان بري اللي هو كوميسيوني؟ داكوغ. دونك ان بري نت او لا ان بري كوميسيوني. شنو هو ان بري نت؟ لو بري نت sont des tarifs réellement facturés au producteur. ماشي عند لو فوندور. شكون هو البرودكتور؟ البرودكتور هو مول لوطيل. مثلا في ان سيركوي في ان سيجور هو مول لوطيل كيتسمى البرودكتور. دونك لو بري نت سون دي بري رييلمون فاكتوري. داكوغ. مثلا 2000 درهم، انا بعت لك اليوم 2000 درهم. داك 2000 درهم شديتها انايا كاجونس دو فواياج. الكليون غنصيفطو لوطيل اكس، مشى لوطيل اكس. داكوغ. انا كاجونس دو فواياج شحال غادي نصيفط لعند الكليون لعند لوطيل؟ شحال غنفيرسي ليه؟ خديت من عند الكليون 2000 درهم مثلا، خديت من عنده 2000 درهم. شحال انا غنفيرسي لعند لوطيل؟ واش غنفيرسي ليه 2000 درهم؟ ما يمكنش. غنفيرسي مثلا 1500 درهم، 1500 درهم. داكوغ. داك 500 درهم فين مشات؟ هي de la commission. Donc انا شديت 2000 درهم و جي فيرسي رييلمون عطيت البرودكتور لوطيل عطيته 1500 درهم. واش حاجه عيب ولا حرام ولا خايبه هنايا؟ نو با كونتر سي لوجيك. دونك انا ما خلصتكش قبل، الكليون خلصني، صيفطتو لعندك، الكليون كلا شرب صلى رجع بحالاتو، قلت لي خلصني، كنقول لك اييه شحال بيناتنا 1500 1500. لوطيل واش عارف بان الكليون خلصني 2000 درهم؟ ممكن وي، ممكن وي، ممكن نو. علاش؟ حيت انا لوطيل قال لي شوف انا اي كليون جبتي لي غنحسب لك 1500 درهم، ونقول له انا بشحال غنبيع شغلك هذاك؟ بيع 1500 درهم، 1510، 1550، 1600، 1700، 2000، 3000، 10000. الكليون اللي اقترحتي ليه ب 10000 درهم وخلصك 10000 درهم، انا عطيني غير 1500 درهم انت، حيت داكشي اللي تفاهمنا عليه. داكوغ. يعني لوطيل يقدر يعرف، يقدر ما غاديش يعرف. داكوغ. الوغ لو بري نت هو لو بري اللي كنحيدو منه لا كوميسيون. داكوغ. اللي كنحيدو منه لا كوميسيون. لو بري كوميسيوني هو لو بري بروت. وشنو لو بري كوميسيوني؟ يعني كي عندنا لو بري نت زائد لا كوميسيون. داكوغ. شنو قلنا قبل؟ قلنا لو بري نت هو ان بري سون كوميسيون، و لو بري بروت ولا لو بري كوميسيوني هو لو بري افيك كوميسيون. Donc le producteur est rémunéré d'une commission exprimée en pourcentage et qui vient en déduction du prix لوا indiqué. D'accord? هنايا قلنا لوطيل ما كيحددلكش الكوميسيون، تيقول لك شوف انا غنبيعك ب 1500 وانت بيع، باش ما بغيتي زيد الكوميسيون تاعك شغلك هذاك. هنا حنا العكس، حنا كنقول شوف الشريف غتبيع انت ب 2000 درهم ياك، وغتحيد 500 درهم من الكوميسيون ديالك وعطيني 1500 ديالي انايا. هذا هو الفرق اللي كاين. الاول كنحددوش فيه الكوميسيون، لاجونس كتزيد لا مارج اللي بغات الكوميسيون اللي بغات. باغ كونطخ لو بري كوميسيوني دونك حنا كنحددوا لك انت بشحال غتبيع وشحال نتايا غتعطينا وشحال انت غتربح. فهمنا؟ شحال غتبيع
بشحال غتعطينا وشحال غتخلص. مثلا نرجعوا واحد شويه للتليفون كما هضرنا قبيله لابونمون. غتمشي تشري تشوف مثلا هذوك الناس ديال تيليكا اللي كيبيعوا الكارت ديال الروشارج. كارت ديال الروشارج مثلا كارت نتاع 50 درهم. انت بحال كتمشي لعند لاجون، السلام عليكم اعطيني عافاك، انت راك كتبيعهم، كتقول له اعطيني عافاك واحد 10 نتاع لي كارت ديال 50 درهم. اييه كيعطيك 10 ديال لي كارت، كتقول ليه شحال، دونك كيشد كيضرب الحساب. دونك كل كارت ب 50 درهم، يعني 10 في 5 تعطينا 500 درهم. سي لا لوجيك. ولكن انت ما تشريش ب 50 درهم وتبيع ب 50 درهم، او لا تشري ب 50 درهم وتبيع ب 55 درهم. نو. الوغ الشركه نتاع اتصالات المغرب ولا نتاع اورانج ولا كتفرض عليك هذوك. شوف انت غتبيع هاد لاكارت ب 50 درهم، ايه وانا شنو غنربح؟ حنا غادي نبيعوها لك. شحال غنبيعو لك هنايا؟ غنبيعوها لك حنايا ب 45 درهم. حنا نبيعو ب 45 درهم وانت غتبيع لك اليوم ب 50 درهم. غيخلصك انت اليوم 50 درهم، عطينا حنا 45 وانت دي 5 درهم. اش كتسمع عندنا هاد الحاله هادي؟ كتسمع عندنا سي لو بري اللي هو كوميسيوني او لو بري اللي هو بروت. لو برودكتور اي رينوميري دون كوميسيون. اي حاجه بعتيها كتاخذ عليها نتايا لا كوميسيون. داكوغ. وبحال كتخلصنا كترجع لنا فلوسنا، tu vas la déduire, tu vas en faire la déduction. وشنو هي لا ديدكسيون؟ ديدكسيون بحال الريدكسيون، يعني كتنقص. كل يوم خلصك 50 درهم، غتحيد الكوميسيون مسيو تاعك، عطينا 45 درهم. وي مادموزيل. دابا لوطيل غيقول لنا دابا حنا الاجونس دو فواياج بشحال غنبيعو للكليو؟ ما يمكنش. ممكن مادموزيل. ياك انا هو علاش؟ اللي جاب الكليو، يعني انا نكون حيت حنا انت كنبيعو اللي فوق. غتجيبي الكليون. غنبيع ليه ولكن فواياج ما تنسيش واحد الحاجه. انا نعطيك انا واحد الحاجه مادموزيل. عندك لي زاجونس دو فواياج كيتزرفوا. علاش كيتزرفوا؟ با ايماجين معايا، انت اوتيل، انا اجونس دو فواياج. النهار الاول الكليون، شكون هما لي كليون تاوعي؟ انا لي كليون تاوعي هما لي زامين تاوعك، لي كوليك نتاعك في الكلاس، هما لي كليون تاوعي انا كاجونس دو فواياج. جاو تفاهمت معاهم، تفاهمت معاك انت قبل، تفاهمت معاهم، خلصوني مشاو عندك انت لوطيل، عجبهم لوطيل، ارتاحوا مزيان، لا بروشين فوا بغاو يعاودوا يرجعوا عندك. كاين جوج د الحالات، اما غير يرجعوا عندك انت ديريكتومون، ولا غير يرجعوا عندك انت عن طريقي انايا. وحده في الجوج، عندك انت ديريكتومون، عندك انت لوطيل بلا ما يدوزو عندي، اولا غيجيو لعندي باش نجي نديهم لعندك انايا. الوغ علاش غادي يجيو عندك انت ديريكتومون؟ باسكو انت النهار الاول نهار جاو عندك شنو درتي انت معاهم؟ درتي معاهم سكون ابل لي سيرفيس كانوا دو بون كاليتي، لا نوريتور الماكله دو بون كاليتي، لو بيرسونيل الي بيان، كلشي عجبهم. داكوغ. ودرتي معاهم دي كارت دو فيديليتي، يعني انت ديتي لي كليون تاعي، الا جاو عندك ديريكتومون بلا ما يدوزو عندي انت ديتي لي كليون نتاعي. تفهمنا؟ اوكي. الوغ انت كاوتيل يعني راه عندك لي كليون تاعك، واللي كليون تاوعي انا اللي غيجيو عندك، هادوك هما لي كليون اللي انت كتقلبي تربحيهم دو بلوس. داكوغ. كتقلبي تربحيهم دو بلوس. الوغ انايا بحال غادي يجيو لي كليون تاوعك، لي كليون تاوعي غيجيو عندك، انت غتحاولي تكسبيهم، وان فوا كسبتيهم انا خسرتهم. وباش انت غتكسبيهم كما قلنا السيرفيس دو كاليتي انسي دو سويت، كاين واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون. اشنو هي؟ هو لو بري. انت بعتي ليا بواحد الثمن وحددتي ليا قلتي لي شوف ما تفوتش هذا الثمن هذا، ما تفوتش هذا الثمن هذا. علاش باسكو مادموزيل شتي بحال يجيك الكليون نتاعي انا، الكليون تاعي انا اللي غنصيفط لك، بحال غيجي عندك باش تعرفي انت الكليون تاعي، انا غادي نصيفط لك معاه واحد الفوتشر، غادي نصيفط لك معاه فوتشر، وداك لو فوتشر هو عباره عن بريسك اون فاكتور، وفي داك لا فاكتور فيها الثمن اللي خلصني الكليون. انت درتي معايا مثلا 2000 درهم وانا مشيت حسبت ليه 3000 درهم. داكوغ. دونك اون فوا غتمشي لعند لوطيل غيقول لي اش هاد الشيء، غيتصل بيا انا غيوقعوا مشاكل. داكوغ. الوغ
الا انت الوطيل فرضتي عليه واحد الثمن ما نفوتوش، مرحبا وسهلا، ما خاصنيش نفوت داك الثمن تاعك. الا انت عطيتيني الثمن وقلتي لي دبر راسك بيع باش بغيت، نهار غادي تجيك اون فاكتور غونفلي ولا واحد الفوتشر غونفلي ما تحاسبني. داكشي حنا باش كنعرفوه، حنايا باش كنعرفوه او نيفو نتاع الكونطرا، اش محدد لينا في الكونطرا قانونيا. ما كتفرضش عليك شي حاجه انك ما تفرضيش عليا الثمن ولا تفرضي عليا الثمن، قانونيا ما كايناش. مي الحاجه القانون اللي كاين شكون هو اننا بحال هكا نديرو داك الكونطرا بيناتنا. هذاك بالنسبه لينا هو القانون اللي كيربط بيني وبينك، خصنا نحترموه. كاين كيسموا عندنا لو غران droit et le petit droit, d'accord, ولا لي غران لوا et les petits lois. دونك لي غران لوا هو القانون ديال الدوله، لي بتي لوا هو القوانين اللي كيديروا جوج اشخاص. ايماجين دابا الدوله كتقول لك مثلا في الكرا تاع لي ميزون، الكرا خاص يتفاهم الكاري والمكتري ويديروا هادي ويديروا هادي. كتقول لك مثلا دابا الدوله كتقول لك مثلا في القانون تاع العقود والالتزامات، كتقول لك ودي بين واحد عنده الدار وبين واحد كيقلب باش يسكن عنده، الكاري والمكتري خاصو انه يدير في الكونطرا يحدد الثمن ويحدد العدد ديال لي شومبر ويحدد لا كويزين ويحدد لادغيس ويحدد في اش من ايطاج كاينه ويحدد واش كاين الضوء والماء ولا ما كاينش. هادشي كيكون في اللي فرضات الدوله. ولكن بحال غادي تجي بيني وبينك انا غنديرو كونطرا، هادشي اللي فرضات الدوله غنديروه، هادشي اللي فرضات الدوله غنديروه. وغادي نزيد انا واحد الشرط، شنو هو؟ تقول اودي اسيدي نتايا من حقك تستغل السطح. زيد شنو اخر اسيدي، انت الا بغيتي تخرج على مني شهرين قبل، زيد شنو اخر اسيدي، انت من بعد 3 سنين زيد واحد 10%، زيد شنو اخر ما من حقكش انك تسكن معك شي واحد اخر، زيد شنو اخر. دونك لي غران لوا قوانين تاع الدوله، ولي بتي لوا هما دوك لي لوا اللي كيكونوا بين لي دو كونتراكتون، بين المتعاقدين من بعد. يعني حتى هذه كتسمى قانون. نهار كيوقع بيناتنا مشكل كنحتكموا القانون نتاع الدوله، ومن بعد كنحتكموا القانون بيناتنا اللي هو اللي هو العقد. وكنسمعوا ربما تكون فكره بحال يجي شي محامي كيدافع على شي واحد كيقول له ودي فيما يخص القوانين الجاري بها العمل اللي كتنظم القطاع الفلاني تيقول. وفيما يخص العقد المبرم بين الطرفين الذي ينص على هذه وعلى هذه وعلى هذه. دونك هذا القانون تاع الدوله راه شنو كيحدد لينا، والقانون الخاص داك القانون اللي هو كما قلنا داك العقد كيخص داك الجوج اللي هما متعاقدين لي دو بيرسون. الوغ واش ممكن يحدد لنا الثمن ديال البيع ديال الكليون ولا لا؟ وي ممكن. Alors, le prix net payé par l'organisateur et le prix indiqué de déduction de la commission de l'agence. Donc, le prix net qui est l'agence de voyage à l'hôtel qui va déduire qui est la commission. Alors, le prix net, on a le prix net. D'accord? مثلا جينا قلنا لك اسيدي مثلا نحددوها تحت من هنا باش تعقل عليها. شوف الشريف انت غتبيع ب 2000 درهم، داكوغ، والبري دو فونت نتاعك نتايا البري دو فونت البي دي في غتبيع ب 2000 درهم. زيد شنو اخر عندك؟ لا مارج بينيفيسيير نتاعك غادي تكون اسيدي، لا مارج بينيفيسيير نتاعك غادي تكون ان شاء الله واحد 200 درهم. 200 درهم، داكوغ. الوغ حنا بغينا نعرفوا البري نت، انت اللي غتخلص المول لوطيل او المول اكس اللي غتخلص ليه، شنو غندير؟ دونك حنا بغينا نعرفوا البري نت اللي غنخلصو. دونك اش كنديرو؟ كنشدو لو بري اللي هو بغوت كنقصو منو طو ديال الكوميسيون كيعطينا البري نت. دونك عندنا 2000 درهم هو البري ديال لا فونت بري بروت، كنقصو منو لا مارج بينيفيسيير ولا الكوميسيون تاعنا اللي هي 200 درهم. شحال كتجينا 1800 درهم. دونك في هذه الحاله عندنا لو بري نت اللي هو شحال؟ لو بري نت اللي هو ايكال 1800 درهم على حسب العلاقه اللي عندنا هنايا. Les prix nets, les prix bruts ou commissionnés correspondent aux tarifs individuels. Les prix nets aux tarifs confidentiels sont des tarifs du groupe. Donc, عندك tarif le prix brut
ولا بريكوميسيوني كيتم عندنا ان تاريف انديفيدويال. تاريف انديفيدويال يعني بحال كيجي عندنا واحد لو كليون او لا مجموعه ديال لي كليون ولكن ما كيوصلوش لو سوي ديال لو جروب. داكوغ. وشكون هو ان كليون دو جروب؟ ان كليون دو جروب مادموزيل مسيو كيختلف من مؤسسه لمؤسسه، من التعريف نتاعو من واحد لوطيل لواحد لوطيل، من واحد لاجونس لواحد. داكوغ. شنو الاختلاف بيناتهم؟ شنو هي لا ديفيرونس اونتر لا ديفينيسيون تاع الكليون دو جروب؟ الكليون دو جروب الاختلاف كيحددوا لينا لو كونطرا. بحال غادي نجي نقول لك شوف انت جروب خصك يكون عندي 10 الناس فما فوق كيتسمى جروب. في واحد لوطيل يقول لك شوف الشريف باش تجيب لي جروب خصك 20 واحد فما فوق. واحد اخر يقول لك شوف جروب جيب لي 5 الناس فما فوق كيتسمى جروب. داكو يعني على حسب لوطيل اللي كيحدد لك الجروب بالنسبه ليه شنو هو. داكو. اول حاجه لوطيل، ثاني حاجه لا سيزوناليتي الفصل. اشنو شورت سيزون موين سيزون باس سيزون. ما حد الفصل كيكون ترو لا دوموند طلب كثير، ما حد الجروب كنقول لك شوف الجروب خصك تجيب لي 40 واحد باش نعطيك نحسب لك انا الثمن غيدوي ولا الثمن ديال لو جروب. جبتي لي 10 15 نو بري انديفيدويل. في الشتاء غنقول شوف الا جبتي لي 15 واحد الا جبتي لي 10 الناس غنحسب لك الثمن تاع لو جروب. داكوغ. الوغ لو بري جروب شنو كيحددوا اول حاجه الكونطرا اللي بيناتنا اللي تفاهمنا عليها. داكوغ. دوزيامون اللي هي لا سيزوناليتي haute saison, basse saison. Et deuxièmement, troisièmement, c'est la. Donc, l'hôtel, le contrat, la saisonnalité et la demande. Oui, troisièmement, c'est la demande. J'ai oublié la demande et ni talab à l'hôtel. D'accord. تقول لي واش الطلب راك قلتي الطلب راه هو لا سيزون. نو نو يقدر يكون عندنا الطلب ويكون ما يكونش عندنا لا سيزون. داكوغ. مثلا تنكونوا قاعدين واحد اللحظه حتى كتلقى شي مؤتمر دار بوم، ما هو في الصيف ما هو في الخريف ما هو في شي هوت سيزون. نو جا غير في الشتاء يعني الباس سيزون. حتى بحال كتلقى هذاك الكونغري داك المؤتمر دوك لي كليون اللي غيجيو غيعمروا لوطيل. دونك هنا بالنسبه لنا شنو بالنسبه لنا لا دوموند الطلب اللي كان لا يتماشى افيك لا سيزون. في الشتاء يعني نورمالمون سي الباس سيزون دونك جا لوطيل عندنا عمر. دونك هنايا لا دوموند من غير لا سيزون نتاعها بيان سور حتى هو كمعيار كنخدموا به. الوغ مادموزيل اما كنسميو لو بري نت او لا لي تاريف كونفيدونسيال. هادو بجوج كيعطيونا نفس التسميه. شنو هي؟ هو ثمن لو بري ريال باش كيبيع لوطيل عند لاجونس او لا الثمن باش كتشري لاجونس بلا ما تزيد الكوميسيون نتاعها. عندنا gratuité group حنا شرحناها دابا. قلنا لي فورنيسور اكورد جينيرالمون دي gratuité اون فونكسيون دو لا طاي ديال الجروب على حسب لا طاي ديال الجروب. كان الجروب كبير صغير موين انسي دو سويت. نورمالمون في التوريزم تيقول لك اودي داكوغ عندك ان جروب نحددوه ابارتيغ دو 10 كليون. فوق 10 فما فوق كيتسموا عندنا دي كليون. اما كنسميوهم دي كليون او لا دي بيون او لا دي باكس بحال يعني كل يوم خلص 10 ديال لي كليون. Une gratuité est accordée à partir d'un seuil préalablement défini. كتعطيك واحد الغراتويتي على ابتداء من واحد لو سوي préalablement défini. كنعطيك واحد الغراتويتي ابتداء من واحد العدد ديال الاشخاص اللي حنا ديجا حددناه. واحد العتبه هي 15 هي 20 هي 30 ديجا حددنا. دونك فوق من داك الرقم اللي تحددنا انا وياك كنعطيوك غراتويتي. هنا كما شرحنا قبيله قلنا مثلا عندك في كل 20 كليون عندك غراتويتي. جبتي 60 كليون عندك 3 ديال لي غراتويتي. جبتي 100 كليون عندك 5 ديال لي غراتويتي. جبتي 40 كليون عندك 2 ديال لي غراتويتي. يعني وقتاش ما كيتعاود داك الرقم كنعطيوك حنا ان gratuité bien sûr. Une gratuité bien sûr. Alors, d'un seuil préalablement défini, 15 payants au minimum, parfois 20. Minimum 15 clients فما فوق. D'accord? 15 clients فما فوق. Les gratuités s'additionnent ensuite par tranche. D'accord?
دونك لي غراتويتي ساديسيون باغ ترونش، يعني درنا معاك 20 كليون، في كل 20 كليون في كل ترونش دو 20 كليون كيتزادوا لي غراتويتي. Le prêt déterminé groupe, ce sont des prêts toujours fixés en fonction d'un nombre minimum de participants payants. Ce sont des tarifs hôteliers ou aériens. Donc, le prêt déterminé groupe, le groupe, d'accord, هما كيكونوا fixés, d'accord, على واحد الرقم، واحد العدد مينيموم نتاع لي كليون. بطبيعة الحال كنستعملوا هاد لا تكنيك اما او نيفو نتاع دي زوتيل مع دي زوتولي، داكور، او لا او نيفو نتاع لو ترونسبور اللي هو ايريان. كنستعملوا بزاف في هادو لي دو سيكتور، لوطولي اي لو ترونسبور ايريان. وي مادموزيل مسيو، كاين شي كيستيون؟ وي يكون شي واضح؟ Oui, monsieur, كلشي واضح. Merci beaucoup, Amina. Ok. Maintenant, analyser les tarifs hôteliers. Les tarifs اليوم hôteliers. Donc, حبسنا لنا في hôtelier ou aérien. Donc, il y a باش غادي نبداو دابا. Donc, il faut toujours être vigilant. Certains tarifs hôteliers indiquent un prix par chambre, d'autres par personne, d'autres par jour, sur la base de soit une chambre double ou une chambre liée individuelle. D'accord? Je répète, انت بحال غادي يجي تمشي للوطيل، السلام عليكم. وعليكم السلام، عافاك، بغيت نعرف الثمن ديال ان شامبر. تقول لك اودي حنا كنحسبوا عندك 2000 درهم للشامبر. غتقول لي انت اشنو شامبر، انديفيديوال ولا دوبل؟ غادي نقول لك لا، ان شامبر انديفيديوال. غتقول لي حنا جوج، الوغ 4000 درهم. يعني هو كيبيع لك ان شومبر انديفيديوال ب 2000 درهم، نتوما جوج سولو قول له واش 2000 درهم ديال دو شومبر دوبل؟ غادي يقول لك نو، ديال شومبر سينجل. حدد معاه، باسكو هنايا كاين بارفوا دي زوتولي ولا دي ريسبسيونيست، سورتو دي ريسبسيونيست اللي كيبغيو يزرفوا لو كليون، كيبغيو يزرفوا لو كليون، اولا كيبغيو يديروا الخواض كما تنقولوا النصب والاحتيال، داكوغ، نتاع لو كليون. تاع لو كليون بحال غتمشي لواحد لوطيل، السلام عليكم شحال لا شومبر؟ تقول لك 1000 درهم، نتوما دو بيرسون. كتمشي كتدخل لا شومبر، الا غد ليه مع الصباح كتجي كتقول له شحال؟ تيقول لك 2000 درهم. كتقول لي واه راه بت انا غير ليله، يقول لك وي بتي ليله، ولكن راه عندك 2000 درهم. يقول لك لا ودي راه البارح سولتك قلت لك اودي شحال الشومبر، قلتي لي 1000 درهم. نقول لك انا وي راه 1000 درهم للواحد، نتوما جوج يعني 2000 درهم. دونك انت باش ايفيتي بحال هكا، السلام عليكم 1000 درهم لاش؟ واش باغ جور او لا باغ بيرسون او لا باغ شومبر؟ حدد ليا باغ جور، باغ بيرسون، باغ شومبر. ها هي دي دي بري اي سون باغ شومبر او لا باغ بيرسون او لا باغ جور. قال لك باغ شومبر، قول له كيفاش هاد الشومبر، واش الشومبر اللي هي دوبل او لا شومبر اللي هي individuel. Donc il faut faire attention. Le prix de vente à calculer est toujours un prix par personne sur la base d'occupation d'une chambre double. Le prix de vente كنحسبوه غالبا par une personne. مثلا غادي تجي عندي السلام عليكم. وعليكم السلام، بغيت اون شامبر، هات نكودي 500 درهم. 500 درهم غتقول لي انايا حنا كاين دو بيرسون، غنقول لك نتوما دو بيرسون 1000 درهم. غتقول لي انت شحال من واحد؟ نقول لك انا ان سول بيرسون. غتقول لي دونك حنايا كنحسبوا 500 درهم لا بيرسون، مي كنزيدوا عليها سوبليمون سينجل. سوبليمون سينجل عقلتو مادموزيل مسيو على دومي دوبل ياك؟ وي اوكي، راه بحال كنقولوا 500 درهم هو الدومي دوبل. الا دخلنا في الشومبر دوبل غنخلصوا 500 الف، ولا دخلنا في الشومبر سينجل يعني غنحسبوا 500 درهم دومي دوبل زائد سوبليمون سينجل، يعني غنقول لك اسيدي 750 درهم.
تقول لي قبيله راه قلتي لي 500 غنقول لك ايه، ولكن الا كنتو غتدخلوا بجوج 500 100000. دابا الا غادي تدخل انت بوحدك غادي نزيدو السوبليمون سينجل اللي هي شحال؟ اللي هي 750 درهم مثلا. داكور. دونك il faut que tu vas être vigilant. انت رد بالك لهذا الشيء. اوكي داكور. واش التقرينه هادي غير باش نعرفوا حنا ردوا بالنا؟ وي، باش ردوا بالكم وباش نتوما تيفيتيو باش انكم تكونوا بحال دوك لي ريسبسيونيست او لي فوندور او لي كوميرسيو او لي زاجون دو فواياج اللي كينصبوا على لو كليون. كي جا عندك لو كليون كيقول لك السيدي شحال الثمن، كتقول ليه اشنو بغيتي، شومبر سينغ ولا شومبر دوبل؟ يجي هاد اللي بغيتينا شومبر دوبل. تنقول ودي حنايا الشومبر كنبيعوها باغ بيرسون 500 درهم لا بيرسون، ولكن نتوما دوبل غنحسبوا لكم 1000 درهم. دونك شنو درنا هنايا؟ انا عطيت للكليون الديتاي ما نصبتش عليه. جيتي يعني سكون ابل لويال، يعني شخص اللي هو او لا سانسير، يعني صادق، ما كذبتش عليه. داكا 500 درهم لا بيرسون وانتم بجوج بكم 1000 درهم. فهمنا؟ دونك هذا هو لوبجيكتيف نتاعها بيان سور. الله اكبر. mesurer les frais collectifs. Mesurer les frais collectifs. Les frais collectifs sont des charges inhérentes à l'achat de prestations spécifiques par le groupe. Donc, les frais collectifs, on a des frais, d'accord, on a des charges. Très bien le groupe. Tiens, le groupe. Voilà. Transport, l'accompagnateur. Ces frais doivent donc être répartis et divisés par le nombre de personnes à facturer. Ensuite, on peut les additionner aux frais. Donc, هاد la partie هادي mademoiselle monsieur، هاد la partie هادي إلا كنتو عقلتو هي دي، عقلوا عليها مزيان. D'accord. عندنا une méthode consiste à calculer, une méthode consiste à calculer. Exemple transport. Voilà. Les frais collectifs sont des frais à la inhérente, le groupe, l'autocar, l'accompagnateur. Ces frais collectifs, la première méthode consiste à calculer, la deuxième méthode consiste à calculer. Donc, déjà, donc, par erreur, je ne sais pas pourquoi, mais je vais éliminer, bien sûr. Voilà. Alors, déterminer le prix de vente. Déterminer le prix de vente. Une fois le prix d'achat établi par personne. Par personne. Il s'agit pour calculer le prix de revient par personne. Pour prendre en compte la marge bénéficiaire. La marge bénéficiaire, ou تزيد ليها التفية وتزيد ليها l'assurance. شنو قلنا قبيله؟ قلنا أودي البري دو ريفيان، داكوغ، ما كنحسبوش فيه لي تاكس، ما كنحسبوش فيه لي زاسيورونس نتاعنا. اوكي، دونك كنحسبوهم حتى كنساليو لا مارج بينيفيسيير. لي تاكس ولي زاسيورونس كنحسبوهم حتى كنديرو بري دو ريفيان، لا مارج بينيفيسيير اي تيفيا. اي فوا كنساليو هادو عاد كنزيدو لي تاكس وكنزيدو عندنا لا لاسيورونس بيان سور. الانواع نتاع دي تاكس شكون هما؟ تيكونوا عندنا دي تاكس دايغوبور، لي تاكس ديال ليغوبور. لي تاكس ديال ليغوبور مادموزيل مسيو اولا كيتسموا لي تاكس ايغوبورتيير، داكوغ، اللي هما الضريبه نتا كتستعمل ديال المطار، غالبا بحال كتسافر في الطياره كتخلص الضريبه. عندنا لي بريستاسيون ايريان pour lesquels l'opérateur perçoit des frais de service. Les frais de service. اشنو هاد لي فrais de service؟ مثلا غتمشي السلام عليكم وعليكم السلام، انا بغيت نمشي لاكادير، تيقول لك يا سيدي كتمشي للارام كنحسبوا لك 1000 درهم. كتمشي لواحد لاجونس دو فواج كيقول لك 1020 درهم ولا 1010 درهم. داك 20 درهم ولا 10 درهم هي شنو هي هذيك؟ هي كتسمى عندنا لي frais de service. لي frais de service، داكوغ، يعني الربح نتاعهم ديال الخدمه نتاعهم، زائد لي زاسيورونس، زائد تي بي تي تي اس اي تي في اللي هما اش اللي هما الضرائب، داكوغ. دونك كنجمعوا هادو كاع كاملين، كنجمعوا زائد البري دو ريفيان
وكنعطيو le prix de vente. كنديرو le prix de vente. La marge bénéficiaire. La marge bénéficiaire. D'accord? La marge bénéficiaire, mademoiselle, monsieur, اشنو هي هاد la marge bénéficiaire? Cette marge permet de dégager une recette unitaire et un chiffre d'affaires du produit vendu pour mesurer. D'accord? C'est la rentabilité maintenant. Pour mesurer sur la rentabilité. Alors, la marge bénéficiaire, il y a une marge, واحد الهامش ديال واحد الغوسيت. d'accord? غوسيت ما كنقصدوش بها هنايا طريقه باش نطيبوا الكيكه ولا باش نطيبوا الدجاج محمر je sais pas quoi. Non, la recette اللي هما le chiffre d'affaires. OK? Cette marge permet de dégager une recette unitaire et un chiffre d'affaires du produit vendu ou un chiffre d'affaires point mort. نحيدو حتى هاد point mort هادي. باسكو داخله في السوي د الرونتابيليتي. Alors, donc واحد المبلغ اما نسميوه لا مارج بينيفيسيير او لا نسميوه لا كوميسيون. سي كيف كيف. Seuil déterminé en nombre de personnes. Sur seuil déterminé en nombre de personnes. Le seuil de rentabilité permet aussi de l'ajuster puisqu'il correspond au minimum de la vente entre voir et ainsi de suite. D'accord? Parce qu'on va le voir. هادشي اللي كنحيدها مادموزيل مسيو الا كتردوا البال راه ما غادي راه ماشي شي حاجه اللي هي بعيده. داكوغ؟ هي دي حنا غنحسبوها تري بروشينمون اللي هي سوي دو رونتابيليتي. فوالا كما كتشوفوا عندنا هنايا. داكوغ؟ حيت سوي دو رونتابيليتي دابا، حيت البوان مور دابا. داكوغ؟ حيت لا مارج هي دي لا مارج بينيفيسيير ولا لا مارج سور لو كو. داكوغ؟ اللي غادي نشوفوا من بعد باش ما يتخلطوش عليكم. كسرت لي ديفينيسيون وهما بحال نفس الحاجه. Alors, la marge est déterminée surtout en fonction de la politique de prix de l'opérateur. Donc, la marge, le pourcentage de la marge, شكون كيحددوا لينا؟ كيحددوا لينا البوليتيك ديال الكوميرسيال ديال لونتربريز. كيفاش استاذ؟ كيفاش؟ دونك كل واحد كيحدد لا مارج نتاعو. كل واحد كيحدد لا مارج نتاعو selon la saison. selon la saison. d'accord؟ كي عندنا لا مارج حنا غالبا اللي كنحسبوا مادموزيل مسيو لا مارج كنحسبوا 20%. هي غالبا اللي كنعطيكم كاكزومبل. داكوغ؟ مي راه ماشي 20% اللي هي لا مارج. ماشي 20%. اشكون هي لا مارج؟ لا مارج بينيفيسيير راه ممكن تكون حتى 100%، ممكن تكون حتى 200%، حتى 300%، حتى 400%. ما كاينش مشكل. انت لقيتي الكليو انه غيبيع لك داكشي دير. داكوغ؟ هذه
Je suis désolé, mais déconnecté واحد شويه connexion حبسات الحمد لله حيت رجعت بعدا كاين باش نساليو هاد لا بارتي d'accord. Alors on continue. Alors la marge est déterminée surtout en fonction de la politique de l'opérateur. Elle est décidée dans chaque entreprise. كل entreprise كتحدد لو طو ديال لا مارج نتاعها عن طريق لو مارشي. واش لو مارشي نتا بوحدك اللي كاين فيه ولا ماشي نتايا، على بلاصتك في لو مارشي، لا كونكورونس نتاعك، لو تيب ديال لي كليون، البرودوي اللي كتبيع نتايا. دونك يعني هادو دي زيليمون اللي حنا كنعتمدوا عليهم باش اننا حنا كنردوا لهم البال بطبيعه الحال. il est en ce sens stratégique. شي حاجه اللي هي تري استراتيجيك، شي حاجه اللي هي تري امبورطون، شي حاجه اللي هي مهمه بزاف وبزاف. بوركوا؟ حيت تقدر ترفع الثمن، تقدر ترفع لا مارج، ما يجي عندك حد. تقدر تنقص لا مارج، وحدين اخرين غيربحوا من ورا ظهرك بعادين عليك وانت خاسر. دونك سي كيك شوز اللي هو تري استراتيجيك، سي كيك شوز كون في تري امبورطون. اون لي اكسبريم بار ان بورسونتاج، كنحددوها بار ان بورسونتاج ديالها بيان سور. Quand elle s'applique sur le prix de revient, on parle sur le taux de marge. Désolé, quand il s'applique sur le prix de vente, on l'appelle le taux de marge, ce qui permet de dégager une marge nette. Quand il s'applique sur le prix de revient, on l'appelle marge brute. كيفاش؟ Donc, quand on fait le prix de vente, بحال كنحيدو حنايا لا مارج من البري دو فونت، بمعنى حنايا شرينا حنايا البرودوي نتاعنا، شريناه وبعناه. الثمن باش بعناه عاد الثمن ديال البيع عاد باش كنزيدو حنا عليه الطو دو مارك. لا مارج بينيفيسيير نتاعنا كتسمى عندنا طو دو مارك. Si on va les dégager من prix de revient كتسمى عندنا لا مارج بروت. اوكي، هنا غنحبسوا في هاد لابارتي هادي هنا، يلا رضي عليكم. وهايدي عندنا هنايا، عندنا مارج اللي هي نت ومارج اللي هي بروت. فوالا، مارج اللي هي نت تو د مارك، داكوغ. مارج اللي هي بروت هايدي عندنا لتحت. الطريقه نتاع الحساب نتاعها والشرح نتاعها بيان سور غادي نسيليكسيوني هاد لابارتي هادي هنايا ونخليها حتى كون فا اتر اون بريزونسيال، داكوغ. هادشي حاجه ما ساهلاش اننا نشرحوها غير هكا، هادي سي ان بو كومبليكي غندوخو فيها شويه، مي سي كشوز كي تري سامبل، سي جوست ان بو دو كونسونطراسيون. دونك كوم جي دي مادموزيل مسيو، هاد لابارتي اللي هي هنايا اون جون quand on va être dans la salle, Inch'Allah, le présentiel, on va essayer de faire. S'il vous plaît, je demande, si j'ai oublié par hasard, j'ai oublié, vous allez me faire souvenir. ذكرني عافاك، راك ننسى. اوكي، ذكرني. انا لو انت بالصفر باش ما ننساهاش، مي نتوما ذكروني الله يجازيكم بخير سي جو اوبليي. اوكي، دونك غادي كنديرو نحسبوا هاد لا مارج بروت ولا لا مارج اللي هي نت، ونكملوا الاكسبليكاسيون تاع هاد لا بارتي هادي هنايا. اوكي، عندنا TVA au Maroc. La TVA au Maroc dans le montage. دونك TVA باش غنتفاهموا عليها، TVA هو واحد لو بورسونتاج كيتبدل من العام للعام، يقدر يتبدل بلوزيور فوا دون لاني، يقدر يتبدل بلوزيور فوا دون لاني. اوكي، نعطيكم جوست ان اكزومبل. اخر TVA تبدلات السيمانه اللي فات، داكوغ. كانت عندنا العام اللي فات في كورونا وفي الشتاء وفي المكانش والجفاف انسي دو سويت، الدوله حيدات التيفيا نتاع الحبوب بجميع انواعها، يعني القمح، الذره، الزرع، العدس، اللوبيه، يعني الحبوب كاملين، القطاني والحبوب اللي كتستوردهم الدوله حيدات عليهم التيفيا العام اللي فات ابتداء من كورونا. شنو هو السبب؟ الجفاف وكورونا والازمه والمسائل، حيدات عليهم التيفيا. عندك هاد السيمانه هذه اللي فات خرج تقرير نتاع وزاره الفلاحه تيقول لك بان عندك الموسم الفلاحي هذا العام غادي يكون احسن موسم فلاحي الحمد لله والشكر لله هذه المده ديال 10 سنين. يعني
او نيفو نتاع الحبوب، او نيفو نتاع الانتاج المحلي سوبر، ما كاينش فيه اشكال. قالت الدوله غنرجعوا التيفيا، داك التيفيا اللي كانت قبل وكنا حابسينها غنرجعوها. صافي دير كوا، يعني لو طون تاع التيفيا ماشي انك كاونتربريز اللي كنحددو، مي شنو كيحددو سي ليطا هي اللي كتحددو. داكور. Et comme ça marche TVA, soit au Maroc, soit dans le monde entier. Dans le montage de l'opération touristique et l'évaluation du code prestation, la TVA est incluse dans le code d'achat de chaque prestation. Le code d'achat de chaque prestation. بمعنى انت بحال كتجي تشري بحال كتشري نتايا الترونسبور عند ترونسبورتور توريستيك، كتكري الكار، راه كتكري عنده وحاسب ليك هو التيفيا. بحال كتمشي تكري نتايا ولا كتشري نتايا دي شومبر عند لوطيل، كيبيع لك هو الثمن كاين فيها التيفيا. يعني في الدومين توريستيك عندك لاشا نتاع البريستاسيون كتكون التيفيا اللي انكلو، تيفيا داخله. بمعنى مادموزيل مسيو، السلام عليكم، انا اون اجونس دو فواياج، جيت لعندك انت لا شومبر، عافاك شحال تعطيني الثمن ديال الشومبر؟ ثم كودي الشومبر كدير 900 درهم. اييه زيد اور تاكس. اييه الوغ قانونيا ما نبيعلكش باور تاكس، خصني نبيعلك بالتي تي سي بالتيفيا. اييه شحال غتولي الشومبر غتولي 1000 درهم. يعني انت غتشري من عندي انا الشومبر لوطيل على لاجونس دو فواياج، غتشري عندي الشومبر اللي هي في تخلص لي فيها التيفيا، تخلص لي فيها التيفيا. اييه وبحال يجي عندك الكليون، بحال يجي عندك الكليون يخلص لك انت، يعوضك في التيفيا نتاعك، يعوضك في التيفيا نتاعك اللي خلصتي ليا انايا. تفهمنا؟ الوغ التيفيا في التوريزم ضروري اننا بحال كنشريو شي بريستاسيون كنشريوها بالتيفيا نتاعها. لي تاريف دو ليبرجمون سون étendus en TTC، كنبيعو ليبرجمون بالTTC ضروري. Pour le transport terrestre, la TVA est de 14% sur la valeur d'utilisation de l'autocar selon la distance parcourue de 200 km par jour. حنا كنحسبوا TVA في الترونسبور في لوطوكار كنحسبوا 14%، 14%. تقول لي استاذ دابا كيفاش هاد 14%؟ ما فهمتش استاذ. دابا كاع كنا كنحسبوا التيفيا ديال السيركوي وما عمرك ما جبتينا ليبرجمون والتيفيا نتاعو. ما كاينش مشكل، حتى دابا ما طلعنا ما نزلنا. خليو الامور كما هي، خليو الامور كما هي. المعرفه نتاعكم هادو دي زانفورماسيون دو بلوس. انت داك مثلا انت داك 1000 درهم باش كريتي انت لو بوس في النهار، راه انت غتخلص للترونسبورتور توريستيك 1000 درهم. داك 1000 درهم شنو فيها؟ فيها باش كريتي وفيها التيفيا. تفهمنا؟ الوغ داك التيفيا انايا نورمالمون شكون كيخلص التيفيا؟ التيفيا كيخلصها لو كونسوماتور فينال. انا كي غندير نعوض انا داك التيفيا نتاعي؟ شتي انت بحال غنتكري من عندي انايا ب 1000 درهم للنهار وتبيع انت للكليون ب 5500 درهم، راه عندك ربحتي انت مع 400 درهم، و100 درهم تاع التيفيا يعوضها لك هو، حيت لو كونسوماتور فينال كيخلص التيفيا. تفهمنا؟ دونك يعني انت بغيتي تكري عند ترونسبورتور كتعرف بان خاصو يحسب لك 14% تاع التيفيا. داكوغ؟ مي ا كونديسيون خاص داك الكار خاصك انك ما تفوتش، ما تهبطش على 200 كيلومتر في النهار، ما تهبطش على 200 كيلومتر في النهار. حتى الا هبطتي على 200 كيلومتر في النهار ما خاصكش تخلص داك التيفيا. فهمنا؟ وهما ما غاديش يبيعوا لك باقل 200 كيلومتر في النهار، حيت الا غادي يبيعوا لك اقل 200 كيلومتر في النهار غادي يكريو لك انت النهار. مثلا انت غتمشي بواحد لوطوكار غتمشي واحد 100 كيلومتر، داكوغ؟ الوغ الا بعت لك 200 كيلومتر في النهار غنكريها لك ب 1000 درهم. انت بغيت تمشي 100 كيلومتر يعني شحال غتبيع لك؟ 500 درهم؟ نو، 1000 درهم. سواء اقل ديستونس هي 200 كيلومتر، الا كانت اقل من 200 كيلومتر كنحسبوا لك الثمن ديال النهار بطبيعه الحال.
كيحسبوا لك الثمن ديال لا جورني. Au Maroc, l'agence organisatrice lors de la déclaration trimestrielle ou annuelle de la TVA est soumise à un taux de 20% sur la marge réalisée. عندك نتايا ولا انتي à l'agence organisatrice, à l'agence de voyage. انت بحال كديكلاري الديكلاراسيون تاعك ديال 3 شهور تريمستريال اولا سيمستريال تاع 6 شهور اولا انويال بحال كديكلاري التي في، حنا كنحسبوا لك التي في تاعك على اساس اش يسميز ان طون دو 20% على لا مارج رياليزي. داكور، مثلا رياليزيتي 1 مليون ديال الدرهم كشيفر دافير نتاعك، الوغ كنضربوا حنايا داك المليون تاع الدرهم كنحيدوا منه 20% نتاع التي في. تقول لي واش انا كنربح انا ونبقى نعطي للدوله انا 20% كما كتقول فاطمه الزهراء؟ واش انا داك الدوله تبعاني انايا؟ واش انا نبقى نخلصها؟ نقول لا فاطمه الزهراء ما كايناش معنا مالوغوزمون مشات. مادموزيل مسيو، شتي انت داك التي في اللي كيخلص لك لو كليون راه هي اللي كتعطي نتايا لعند الدوله. شتي انت بحال كتجي لعند لو كليون كتقول لي عطيني 20% نتاع التي في، الوغ هو كيعطيك 20% نتاع التي في، وانت بحال كتجي الدوله كتقول لك عطيني التي في نتاعي، كتقول لها شحال؟ كتقول 20%، كتقول لها كاين 20%. غير الفرق اللي تيكون عندنا هو في لاجونس دو فواياج بحال كيخلص لو كليون التي في مثلا 20% نتاع 1000 درهم مثلا كتجي واحد 200 درهم، 20% 200 درهم 200 درهم. ولكن بحال انت كتربح بجوج المليون 3 المليون تاع الدرهم في العام وكتخرج عليهم جوج 20%، كتجيك واحد 30 40 50 مليون، كتجي كبيره. ولكن الاشكال اللي كاين عندنا ونعاود نقولها مالوغوزمون ما كايناش معنا فاطمه الزهراء باش نعاودو نشرحوها، الاشكال اللي كيكون هو انت ما عارفش بين داك الفلوس اللي كيعطيك لو كليون راه فيه عندك فيه لا مارج ديالك وفيه التي في نتاعك. انت كون غير انتيليجون، كون غير دير نتايا بحال دوك الحساب ديال الشرفات. داكوغ، شنو غندير انا عطيني الكليون 1000 درهم، هاد 1000 درهم عندي 800 درهم نتاعي ياك، وعندي 200 درهم نتاع الدوله نتاع التي في، انا نحط انا في واحد الصندوق داك 200 درهم به فيه، باش نهار غتجي تقول عطيني التي في نقول لها نشد داك الشيء اللي كاين في داك الصندوق داك الروينه ونجي نقول لها هاكي، ما غاديش تضرني خاطري. مي انت بحال كتشد داك لو مونطون نتاعك 1000 درهم وكدير في الحساب نتاعك والحساب كيتغونفلا كتقول واه ما شاء الله، مي في واحد النهار بحال كتجي كتقول لك رجع لي التي في نتاعي وكضرب بشي مبلغ اللي هو غون، داكو ان غون مونطون، كتقول لا حق الدوله بزاف التي في الضرائب نزلتو عليه. نو، سي كيك شوز اللي هو سي تري سامبل اي كلير، ما فيه لا مشاكل لا والو. تي في نهار يدخلوك انت فلوسك ها الربح نتاعها التي في نتاع الدوله. والله الا كوم سا الا كنت vas se sentir mieux كوم سا tu vas se sentir mieux. من الاول كتقول ما دياليش، ما هذيك ماشي ديالي، داك 200 درهم مثلا 1000 درهم ماشي ديالي، حيدها. المشكل هو الا كنت انت كتعتبرها ديالك واحد النهار غنحيدو عليك غيبقى فيك الحال. داكوغ، مي نهار كتحيدها من الاول كترتاح بيان سور. C'est pourquoi il est judicieux de calculer TVA sur la marge. C'est pour cela il est judicieux. C'est pour cela خاصك انك انت تحسب TVA على la marge bénéficiaire، ما تحسبها لينا على البري دو فونت او على البري دو روفيان. ما كنحسبوش بحال هكاك التيفيا، نو التيفيا كنحسبوا ليه حنايا على la marge bénéficiaire. اوكي. établir le devis récupératif des cotations. دونك هادي ان شاء الله غادي نديروها في الحصه القادمه، غادي نرسمو ان دوفي ونمشيو مع ايتاب بار ايتاب كومون اون فا فيغ لو دوفي. داكشي اللي كنت كنقول لكم بعد من بعد نعطيكم ليكزامبل حتى من بعد نعطيكم ليكزامبل. فوالا دونك ليتابليسمون تاع ان دوفي ريكوبيراتيف نتاع الكوتاسيون. بيان سور اللي غادي تكون عندنا بيان سور تكون ان دوفي اللي هو يكون سامبل اي ديتايي. مادموزيل مسيو، Oui, s'il vous plaît, monsieur. question. Non. Merci. نعيمة، كاين شي كيسيون مادموزيل؟ لا. رضا Oui, monsieur. صافا؟
الحمد لله كلشي مزيان أستاذ. كاين شي سؤال؟ لا أستاذ ما كاين كلشي مفهوم. الحمد لله. حليمة شي سؤال أختي؟ بيس. اوكي الشباب كنشكركم بزاف على الحضور نتاعكم. غدا ان شاء الله اش من ساعه غنديروا باذن الله؟ أستاذ صباح. أستاذ غدا الحد. لا ماشي الصباح. ويلي على الصباح 11. ريتا صباح. الحمد لله أستاذ. أستاذ واش خلعتي ولا شنو؟